الله يكون بالتكبير وبالتهليل وبالتحميد وبالتزام طاعة الله تبارك وتعالى، لا يكون بالأشر ولا البطر ولا المعاصي ولا تبرج البنات، وكأن صلاة العيد أحكامها مختلفة عن بقية الصلوات. تخرج البنت متبرجة متزينة وتزعم أنها تصلي. ما دهاكم يا مسلمين؟ أين العقول؟ نعم عباد الله، هو يوم فرح بفضل الله. نعم ندخل الفرح وندخل السرور تقربا إلى الله تبارك وتعالى، ولا نخالف أمر الله تبارك وتعالى. فالسعادة والحياة الطيبة إنما هي بطاعة الله. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. كل عام وأنتم بخير. نسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، خذ بنواصينا إلى البر والتقوى، اغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم ارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم برحمتك اشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا ولا تخيب فيك رجاءنا، وجدد الإيمان في قلوبنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم فرج كرب المكروبين وأزل هم المهمومين واكشف غم المغمومين واقض الدين عن المدينين وفك أسر إخواننا المأسورين المظلومين، ورد كل غائب في سبيلك إلى أهله سالما غانما يا رب العالمين. واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا مستقرا ملتزما بدينك محكما لشريعتك سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين. اللهم فرج كرب إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم كن لهم عونا وظهيرا ومؤيدا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وثبتهم وصبرهم واكفهم واعنهم ووفقهم. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم، وارزقنا حسن نصرتهم على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. ربنا ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا